واحد السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، ومعايا اخ اسماعيل وخونا منصف اللي غادي يعاود لكم التجربة ديالهم، كيفاش جاو للصبليون والطريقة كيفاش جاو وكيفاش جاتهم الصبليون. المهم، السؤال الاول غادي نسول اسماعيل، شرفنا بالاسم ديالك وقول لنا منين جيتي. اسماعيل من قنيطره. من قنيطره، تحية للناس ديال قنيطره. الله يحفظك اخويا، حتى حنا من قنيطره، حتى أنا من انت قنيطرة. شنو سميتك؟ منصف. منصف، تحية لخويا منصف. اول سؤال اللي بغيت نسولكم هو كيفاش جيتوا؟ جينا بباطيره. باطيره، كيفاش جيتي بباطيره؟ غير جيتي تلاحيت لك الباطيره؟ المهم يسرنا بعضياتنا، جينا تقريبا شي 12 دري بحال هكاك باطيره، تقريبا درنا شي 24 ساعه. 24 ساعه؟ درنا 24 ساعه. واش بصح داكشي كيقولوا انهم كتسمع الاصوات في البحر؟ لا لا، ما كاينش اصوات في البحر بصفة نهائية. يعني كاين كيقول لك بنادم. حنايا كنا غرقنا بزاف، فهمتيني، كون هذوك الاصوات. المهم حنا الحمد لله ما شفناش هذاك الشيء كاع. oui، فين خرجتوا؟ منين وصلتي؟ فين وصلتي؟ فين في فين قاديس. في قاديس، قاديش. وانت جيتي معاه؟ حتى انا جيت جيتي معاه معاه. اخويا. كيفاش جينا جات حنا التجربة؟ في باطيرة. اول مرة؟ لا، بزاف، نقول واحد 10 المرات. 10 هذا المغامرات، هادشي تنشدو، تناكلو السرخه عاوتاني من المخزن، عاوتاني تنخرجوا. المهم مكبتين، المهم ما مفكينش ما معاهم. مفكينش. تجينا الحمد لله وصلنا اسبانيا. دابا قبل ما تجي، شنو كيفاش كنتي كتسمع؟ يعني في اوروبا كيف ما كاين دابا كاين شي اخوان، كاين في الناس كاع اللي بغاو يجيو للصبليون كيسمعوا كيفاش يعني الخدمة كاينه موجوده، تماره ما كايناش، يعني نجيو نلقى الفلوس مشتتة، حيت كاين اللي كيصحابوا بحال هكاك. هذاك الشيء مكذوب، الخدمة كاين ولكن غتضرب عليها تماره. naviguer. غتضرب عليها تماره. والخلاص؟ والخلاص راه مزيان ولكن مقارنة بالخلاص مع المغرب؟ بزاف. دابا تقول لي رجع للمغرب، قول لي نعطيك 100 مليون رجع للمغرب، نقول لك لا والله ما نرجع. انت كي جاك هنا اول مرة، يعني واش اول مرة ولا ثاني مرة. ثاني مرة رجعتي للصبليون؟ اه، ثاني مرة. مشيتي رجعتي للمغرب، كيفاش درتي القضية تاع رجعتي؟ كنت mineur، فهمتيني. mineur. كنت باقي صغير، ما كنتش centro. عارف. كنت في ال centro، ما كنتش عارف عقل الصغر. صافي هذيك دارت لي صافي وانا نهبط للمغرب. صراحة شحال من واحد كيجي mineur هنا وما بحال ما كيخدمش عقلو، يعني تمشي لل centro غادي يديروا لك الاوراق ديالك، ومع بنادم كينقص بزاف وكيقدر يكون ماشي انت مثلا، كاين شي واحد اللي كيشفرو، فهمتي، شحال من حاجة وكيبقى يتبوانت عليهم داك الشيء وكيرجعوا، فهمتي، كيرجع هو بوحدو ولا كيرجعوه. يعني ملي رجعتي ندمتي؟ بزاف. شحال بقيتي ما بين باش ضربتي الضربة الاخرى؟ تقريبا رجعت في 2019، جبناها في 2024. بزاف. كان راه بزاف المحاولات اخي. حاولتي. مرة وجوج. كليتي العصا. مشى كليت العصا. فايت المخزن مشات قهرني. فايت مشات لك الفلوس، يعني عطيتي شي فلوس ومشات لك، ولا شي حرقه ما صدقات لك مشات لك الفلوس؟ اي فهمتي، مشات الفلوس، ماشي مشات، تقريبا مشات شي 6 بحال هكا. 6؟ 6. انت؟ واش نقول لك، حتى حنا راه كل عام تنديروا فيه ثلاثة جوج المغامرات، ثلاث المغامرات، تعطي 60 100 تتفارض، فهمتي، عاوتاني تشدوك المخزن، تاكل السلخه، عاوتاني تخرج، عاوتاني تعاود. المشكل عندنا المخزن تماك، عندنا المخزن تماك ما تيرحمش الصراحه. والو. الرجولة هنا الكوارديه الرجولة وحق ربي يتعاملوا معاك، عطاوك تقصي، فهمتي، دوش، فهمتي، تجي تضرب على سويمينه كاع كتعينك في الخدمه، تجي خدام. ناضي. خصك تكون ناضي. دابا كي جاتك دابا الخدمة هنا، شحال ديال السوايع وكيبقى لك النهار ولا لا عندك باقي ما يدو ولا كيمشي النهار دغيا؟ بخير بالعكس. كتخدم وباقي فيك الجهد؟ تخدم هذيك 6 سوايع ونص، فهمتيني، تبقى لك العشية كاملة من 8 ل 2:30، تبقى لك العشية كاملة ديالك. oui، وانت كي جاتك الصبليون؟ واخويا هي مزيانه ولكن تماره حبيبي. تمارة. دابا الصراحة ما قلتيش دابا راسك غادي تلقى تما يعني؟ واخويا داك الشيء راه ما كاينش فيديوهات زعما شي تشوف جاي هذيك معول. التصاوير كذا العالم، حنا عارفين هذاك الشيء راه كاين هنايا تماره، غتنوفيكي على راسك اخي. بحال دابا كتسمع دوك ديال بحال شي مدريد، برشلونه، الغربة، ديك الاغاني كتقول تيشوفوا هذاك الشيء غنجي داك الشيء اللي هذاك. تيشوفوا هذيك التصاور كذا وشوف، ولكن غتضرب تماره ولكن من بعد ربي يفاجئها اخي، فهمتي؟ يسهل. يسهل، يسهل الله. شحال جبتي دابا؟ كيفاش حاجة؟ شحال جبتي دابا هنا؟ دابا جاي شهرين دابا. شهرين. شهرين. وبالزربه صاحبي غمض عينك. دابا الا انت عطيناك يا دابا في 3 سنين. دابا الا عطيناك دابا باش ترجع للمغرب ولا تبقى هنا؟ رجع للمغرب. عاود عاود. ترجع للمغرب ولا تبقى هنا؟ نكمل معاك ولا لا؟ كي جاتك هنا، كي جاك دابا، كي جاك الصبليون، كي جاك الناس، كي جاك القانون، يعني كي جاك خويا هادشي دابا ملي كتمشى وكتلقى بنادم يعني. وترى عندنا المسلمين تيدوز عليك والله ما يقول لك السلام. والو. وانا بلا ما تعرفكش يقول لك hola buenas. انت كي جاك هذا البلاصة، يعني كي جاتك البلاد هنا بنادم التعامل ديالهم؟ شوف، المغرب هذيك تعارف، فهمتي. كيبغي الفلوس. تيبغي الفلوس. فهمتي، اوروبا هذه من الاخر. خصك هذيك فهمتي، عارف المغرب داخل شي حاجه، فهمتي، افريقيا ولا اوروبا خويا، فهمتيني، بالرجوله الدنيا زوينه، الناس العقلية زوينه، العرب ديالنا الله يهديهم. الله يهديهم. وانا عندي ديبلوم، واش 8 ايام ندفع في الشركات ديال القنيطره، الشركات ديال القنيطره كاملين دفعت لهم السيفيات. ديال الدبلوم؟ ديبلوم ديال الالومنيوم. خدام لك هنا اي دبلوم الاخوان عندكم، راه خدام لكم هنا اي دبلوم. اسمع لي، خدام لك حتى في المغرب، ولكن خصك المعرفة اخي. خصك المعرفة والخلاص ما كاينش. صاحبي يا اخي. المعرفة والخلاص ما كاينش. المعرفه. مقود تماك، اللي خدام 3000 درهم، اللي خدام هذا راه خدام في المغرب 3000 درهم. كدير تقدو مع الكرا، مع الماكله، مزوج كذا، شنو؟ ما يشيت لك والو. عيشت لك شي حاجه، والو. قدرة الله. هتلاقي 3000 وخاص تسلف. وكتسلف. والله ما تكفاك، والله ما تكفاك. هنايا بعدا شنو وتاكل اخي ويشيط لك الصرف. منصف كيضحك، دارك شي حاجه. واخويا عجبنا القنت هنايا بالرجوله، فهمتي، اسبانيا الراحة النفسيه. والله اخويا في المغرب والله اخويا ما كنت تنعس، كنت حماق، والله كنت حماق بالله. وواحد الملاحظه، راه تلاقيت معاه تقهوينا، قلت لي ان شاء الله راه غتجيو معاه باش ندوز بيناتنا الهضره، وسبحان الله سبقني قبل ما رجع للصبليون. ابنهار. ابنهار. ابنهار مريح معنا في قهوه. انا بشي سيمانه تلاقينا بشي سيمانه، ريحتي معنا بشي سيمانه. انا كنت بشي ديك الساعة سيمانه، بشي 3 ايام ياك، ريحتي معنا بشي 3 ايام، تلقيتينا في الدار. شو سبحان الله، داكشي فاش كان دغيا. هذاك الشيء بالزربه اخي. المهم يسر لكم الله. والله يا بخير. الوريقات غنقادهم ان شاء الله. 24 ساعة ضربنا في البحر. جبتي permis؟ كاين permis، كاين كلشي اللي بغا. جبتي permis؟ اه، عندي permis. يعني اي واحد بغى، يعني مثلا ما كنحرضوش، اول حاجة ما كنحرضوش على الهجره، ولكن اي واحد عمر راسو انه بغى يجي، يحاول يجيب permis ديالو، يجيب شي ديبلوم ديالو، يجيب شي حاجة يعرفها، شي لغه، شي حرفه، باش انه نهار يدير الوريقات ديالو يخدم بديك الحريفه ديالو وما يبقاش يضرب تماره عند الناس. من الاخر كاين ولا؟ اللغة ما جيناش معاهم لهيه، نجيبوهم معهم هنايا، وفي هي بلاصة تندخلوا، المهم جايبين روحنا، وكاينه مدرسه فابور، القص فابور، كاين جمعيه. باش تقرا اللغة خصك 1500 درهم. خلص، خلص. 1500 درهم هنايا فابور. وهنا الدبلوم، جيب غير الشهادة ديالك عندك في المغرب، دير ليها واحد l'apostille وتقدر دوز ال curso ديالك هنا فابور ديال الدوله. خاصك غير تعرف شوية ديال اللغة، تعرف شوية شنو مكتوب، تعرف كيفاش تكتب، وتعرف شنو يعني داكشي مكتوب تعرفه انت وصافي. كتعرف تمشي لل curso ديالك، كدوز شي سوايع وانت عندك الدبلوم ديالك. المهم كي جاتكم بالرجوله، هاد البلاد هادي خلق، فهمتي، خلق ال pauvre، خلق ال pauvre. شوف، واللي راجل يجي هنا خدام، اللي معول. شي لك ترويجا واش تخدم ولا تدبر على راسك بالرجوله. بنادم اللي ما عندوش الكتاب لا ما يجي. بلا ما يجي. بلا ما يجي، يعذب راسو ويعذب والديه، بقى يصيفطوا، حيت كاين النوع اللي كيصيفطوا ليه والديه من المغرب. كاينه vrai. كاينين ياك؟ اه، كاين بنادم تيجي هنايا ووالديك بقى يصيفطوا لك، ارجع بحالك. دابا صراحة ماشي معول التماره اللي كاين هنا. شوف، وحنا اصليا كنا في البلاد كنا تنضربوا تماره صاحبي. كاينه. ولا ضربتي تماره 70 درهم، 70 درهم وتنفيقوا على ما في الصباح الصاحبي. هنايا راه تفيق تفيق. تفيق تفيق. 50 اورو غير اللهم تتفيق عليها. كاين 50 اورو، كاين اللي كيخدم 55، كل واش. 55. كاين اللي عند كيزيدوا السوايع ديالهم، كيجيبوا 70، 75، 80 في السوايع ديالهم ديال العشيه. جيبها صاحبي 50 اورو، جايبها جايبها ب6 سوايع. المهم العشية تبقى لك خاوي، سير. تبقى لك خاوي. سير في الله، صافي. دوش ونعس، فيق. المهم اللي حبيت انت، فهمتيني، بخير. وتماك اصاحبي 8 السوايع 100 درهم، الحماق اصاحبي، نسخط انايا. تحياتي لكم. خويا منصف، اخر كلمه. الله يسهل على الجميع، الله يسهل عليكم. عطيت dédicace للدراري تما ولا بلاش؟ اه، عطيت dédicace، مرحبا. dédicace لخالد وخالتي ونبيل خالي، راه عبدو معانا، طلعوا الدراري، والله تباغي انكم تجيو بالله. الله يسهل الجميع. والله يسهل عليكم. شتا سهيل، طلع بحالك، احنا ما نسيناكش، طلع بحالك. خويا الزين، اخر كلمه. dédicace للوالده ديالي والوالد اللي وقفوا معايا، الله يخليهم لي. ما كلشي تهلاو فيهم. الراوجين. شي شوية واخا تصيفط لهم غير شوية وحط تحتك شوية باش نهار تبغي تدبر la contrat يكون عندك الفلوس، ولا دبرتي عليها فابور يكون عندك الفلوس باش تشري ديالك وتهبط للمغرب وتشوفهم وتساريهم، ولا لا؟ فابور ما كرهناش. تحياتي لكم الاخوان. المهم اول حاجة واخر حاجة هي ال partage وتعليق، ياك؟ وخلي واحد like. شوفوا، بغينا يتفرج على الفيديو بالروجو. وتحياتي للمصور عبدو، غنخلي لكم الانستغرام ديالو في التعليق، يلا، والانستغرام ديال العشان غنخليهم في التعليق ان شاء الله. تحية القنيطريين. حلاله بويز. حلاله قنيطره المسيطرة. داكشي اللي كاين. ابراهيم اللحية. يلا طلعوا لي فروسكم، تلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله.